السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بيكم في الكورة دايما مجنونة، وحلقة خاصة عن المستشار تركي الشيخ. تركي الشيخ احنا شكرناه هنا قبل كده عشان ادى أمر بمعالجة لاعب الزمالك أشرف قاسم في السعودية، وقلنا له مش متشكرين وتحية خاصة ليه. إنما يعني اللي حصل في ماتش الاهلي والزمالك، المفروض تركي الشيخ طبعا عامل هايلمان وجايب الناس كلها والاذاعيين والنقاد وبتاع الكوره الممثلين ومورينيو رونالدو وتوتي ومهرجان الرياض وجوائز وفلوس وعشوات وغدوات ومليون دولار و50,000 دولار الأحسن. المهم موال، بس على الأقل يعني منظره وهو بيتنطط والاهلي بيجيب الجون الاول والتاني. يعني هل في عداله في كده مثلا؟ هل ده صح يا سعاده المستشار؟ يعني احنا عارفين انك كنت الرئيس الشرفي للنادي الاهلي، وعارفين ان انت بتحب النادي الاهلي وبتحب بيبو قوي وانتمائك اهلاوي، بس يعني انك تتنطط بالطريقه دي وتبقى مبسوط جدا الاهلي انه فاز. طب انتوا جايبين الزمالك يعني كومبارس ولا ايه؟ ولا عشان يتاخد على قفاه بس؟ مش فاهم. إيه لو انتوا بتحبوا الاهلي كده وعايزينه يفوز كلكم، طب ما كنتوا جبتوا اي فريق تاني وخلاص، يعني مش لازم الزمالك. يعني حتى لقطته وهو الحكم اللي هو البرازيلي بتاع كمال الاجسام ده اللي جه بيشوف مع الفار وبيتاكد من صحه الهدف الاولاني الامام عاشور، مشدود قوي تركي الشيخ ونفسه يتحسب. طب ما هو الوقفه دي لوحديها هتخلي 100,000 فار يجي على الزمالك. فين العدالة يعني؟ العدالة انك انت تبقى منصف يعني وتبقى محايد. يعني انت جايب الزمالك والاهلي على اساس ان هم ايكوال، ولا الاهلي لازم يفوز؟ اه الاهلي فاز ومش يعني بالفار من غير الفار وماشية معاه الحمد لله. وانا اتمنى المرة الجاية، اتمنى تبقى يعني محايد اكتر من كده سعادة المستشار. وطبعا الشيء اللي مجننا كزملكاويه ان كل الاعلام شاف ان الموضوع اللي هو كان بيتنطط ومبسوط قوي للاهلي، ومحدش طبعا فتح بقه عشان الدنانير والريالات ما توقفش والدولارات. يعني المفروض تبقى محايد، والمفروض الاعلام يتكلم عن كده، والا بقى كنتوا جبتوا بقى السكه الحديد او الاتحاد السكندري مع احترامي ليهم، او اي فريق تاني، او فريق ام زغلول يلاعب الزمالك يلاعب الاهلي. ما دام انتوا عايزين الاهلي يغلب يغلب، وحتى منظم البطوله المفروض يبقى محايد، ولا ايه؟ اعزائي المشاهدين كزملكاويه لينا ربنا، كل سنه وانتم طيبين، وشكرا لحسن المتابعه. ميرسي.